السلام عليكم الخوات، كي دايرات؟ لاباس عليكم؟ كلشي مزيان؟ اليوم البنات جيت نشارك معكم هاد التقديه. كما تشوفوا هنايا البنات كاين الدشيشه، هذه الدشيشه ديال الزرع ديال البلاد، ماشي الرويزه، الزرع هذا. كتعجبني هاد الدشيشه هذه، كنت ناوية نجيبها معايا من البلاد، ساعة ما كتبش وجاب الله لقيتها هنايا، كتعجبني هذه. وهذه الدشيشه ديال الزرع كذلك رقيقه، شفتوا. وهنا البنات القمح ديال الحريره حربر، وهذا ديال الكسكسو، قال لي مال الدار ديال الكسكسو، كيعمرني جربته. البنات اللي فايته فيكم جربوه تقول لي كي كيجي. هذا السميته ديال القمح الغليظة، عليها غليظة على هذيك اللي كنديرو. وصافي البنات. المهم وعندي هاد المنظمات البنات، هاد القريعات كنت خديتهم هادو كما كتشوفوا، شفتوا راه كبار تبارك الله، راه كيهزوا بزاف. كندير فيهم التقليه ديالي ملي كناخذها، زوينين الصراحة كيعجبوني. كنت ناوية ندير معكم واحد الاكلة اليوم، واحد الروز كنصايب واحد الطريقة زوينة وراتو ليا عيال خويا كيعجبني، لكن مشيت نقلب على الروز ما لقيتوش. صافي واختصرت، ما بديتش صورت معكم الوصفة. صافي قلت بالك نشارك معكم هاد الروتين الخفيف، قولوا لي حتى نتوما واش كديروا بحال هكا. شفتوا راه كتهز تبارك الله، دابا هادي كيلو راه كتهز باقي 2 كيلو زيادة. شتي كيلو فين واصله، راه كتهز كثر. واخده منهم بزاف كيهنيوني، ما درتش كناكل في هادشي كينظموا الصراحة والله، عمليين ما ندمتش عليهم. خديتهم غير ديال البلاستيك، ماشي زعما دجاج ولا هاي بلاستيك، ها هما ماشي. كنت خديتهم شحال هادي، راه كنت درت معكم واحد الفيديو قديم في القناة، الناس الاولين راه كانوا غيعرفوه، يكونوا شافوه. ايوا الحبيبات ديالي غنشارك معكم البنات، غنشارك معكم البنات هاد المنظمات هادو عجبوني وديما كنتمنى نشريهم، يلا كتب لي نشريهم. هادو 3 pièces خديتهم البنات ب20 درهم. قولوا لي حتى نتوما واش هذاك الثمن اللي كيديروا عندكم ولا. المهم انا خديتهم هما كي كيجيو، شفتوا كيجيو على هذا الشكل هذا، كيعجبوني الصراحة. انا قررت نبدا ندير فيهم، شفتوا كاينه هذه الكبيرة هذه، وكاينه هذه، وكاينه هاد الصغيرة هذه، ها هي شفتوا كتجيو على هاد الشكل هذا. غنحطهم دابا ان شاء الله هكايا. وقلت البنات اش بان لكم، قلت انا غندير وحده الخميره، وحده الاتاي، وحده السنيده، هادشي اللي قلت. اش بان لكم؟ قولوا لي كاع شي اقتراحات يداروا فيهم. ما بغيتش ندير فيهم داك مقرنيه داكشي، حيت صغيورين ما كيهزوش بزاف، شفتوا يعني ما يصلحوش ليهم القطنيات وداكشي، ما يصلحوش ليها، كيصلحوا بحال السكر، بحال السكر دوك الطويبات دوك مربعات، ولا السنيده. قلت انا ندير وحده السنيده، وحده الاتاي، وحده الخميره. اش بان لكم؟ قولوا لي الصراحة كيجيو زوينين غزالين. وهاد اللون كاع حمقني، عجبني هاد اللون هذا. صيفط بنتي جابتهم ليا، شفتوا عندهم الغلاقه ديالهم مع بلاستيك، ولكن زعما ديكورهم زوين. نتمنى البنات يعجبوكم، وعطيونا شي اقتراحات الا عندكم زعما شي حاجة نديرها فيهم من غير هادشي اللي قلت لكم. المهم انا راه الحاجة اللي قلتوا لي راه يعني كندير بتاريخكم وباقتراحاتكم. هذه كاع شحال زوينة، هذه شحال زوينة، شفتوا هذه انا غنديرها الخميره. وقولوا لي اش بان لكم. يلا نتمنى يعجبكم الفيديو خفيف ظريف، لايكات والقريبات والتعاليق والدعم للقناة، الله يسهل عليكم. شكرا بزاف على الناس اللي كيدعموني وكيبارطاجيو les vidéos ديالي وكيكتبوا لي تعليق زوين بحالهم، ونتمنى ان شاء الله نزيد بكم ان شاء الله نزيدوا القدام وتكبر القناة. واللايكات لايكات لايكات البنات ما تنساوهمش، والتعليق زوينين، ونتلاقاو في شي فيديو جديد ان شاء الله. بسلامه عليكم.